جهزت لكم اليوم ألذ بطاطا مشوية بالفرن بورق الزبدة. تابعوني وشوفوا الفيديو كامل. شلونكم؟ شخباركم؟ بسوي معكم فيديو سريع. بطاطا حلوة، هذه بطاطا أمريكية غسلتها ونشفتها وبخليها على جنب. بسوي لكم إياها مشوية بالفرن. خلينا نتابع مع بعض. جهزت صينية الفرن وغلفتها بقصدير. طبعا أنا قبل كنت أسوي في القصدير، ألف البطاطا الحلوة بالقصدير وأحطها بصينية بالفرن. الحين بسوي شيء ثاني معاكم، نغلف الصينية وراح نشوف. نجيب ورق زبدة ونبله ماي نفس ما سويت معاكم الكستنة. اوكي، طبعا ممكن تسوونها بكيس الشوي، نفس الشيء تطلع لذيذة ومستوية، نفس الطرق كلها. لكن القصدير لأن الكل قام يقول مو صحي وكذي، قمنا نشوف وسائل ثانية نستبدل. راح نحط بطاطتنا هني، بسوي فيها شوية فتحات لأن بحط لها سكر، ممكن من غير سكر. هي حلوة البطاطا الحلوة تطلع تينن. ممكن تحطون لها سكر ودارسين اللي هو قرفة، وممكن بروحها. اوكي، بس كذي علشان شوية يدخل فيها السكر. وممكن عادي ترى من غير ما تسوون فيها فتحات، ممكن تغسلونها وكل شيء. أنا أسوي كذي مرات شيء سريع بالمايكروويف، أغسل البطاطا العادية أو الحلوة ومن غير ولا ورق ولا أي شيء، أحطها في صحن المايكروويف أو بأي صحن عادي وندخلها المايكروويف. ولا تحطون، ما تنفجر ولا شيء، تطلع معاكم مستوية ينن. أوكي، خلينا نتابع طريقتنا الحلوة. عندي هذا السكر بني للطبخ والحلويات. اوكي، او اي سكر عادي، بس البني احلى يعني صحي اكثر وطعمه ألذ يطلع. الحين راح اخذ من السكر البني واحط هني، هو مع البخار كله راح يدخل في البطاطا ويتكرمل كله مع بعض، تطلع لذيذة اكثر، لذاذتها تصير. لكن انا مجربة هذه البطاطا الامريكية وايد عسل، طعمها حلوة. طبعا ممكن تحطوا لها عسل، ممكن دبس التمر، اي شيء عندكم. وممكن نفس ما قلت اللي ما عنده يسويها بروحها. اوكي، نسكرها نفس ما سكرنا الكستنة ذاك اليوم مع بعض. اوكي، انا راح اسكرها كاملة وارجع لكم. واللي يبي يسويها بكيس الشوي يسويها، واللي ما عنده يسويها بالقصدير عادي الله الحامي، لان هي في لها قشور من برا فراح تكون في لها حماية عادي، يعني ما في مشكلة. هني لأن الورق عندي صغير شوية، حطيت ورق تحت وورق من هني وغلفته. شوفوا صارت الفتحة عندي بالوسط. أي شيء غلفه عندكم، إذا كان عندكم دائما ورق الزبدة أقول لكم أكبر يصير أحسن. أي تغليف غلفه راح يضبط معاكم. نسوي الفتحات عشان البخار، وراح أحطه لمدة ساعة، ساعة ونص كذي بالفرن على ما يستوي، وراح نتابع مع بعض إن شاء الله. نسيت أقول لكم بحطه على الوسط بالفرن على 250-300. بطاطتنا الحلوة اللذيذة بعد ساعة ونص طلعت من الفرن. خلينا نبطل ونشوف شنو طلع معنا. أنا حطيت لها من هني وهني ورق الزبدة، لأن قلت لكم اللي عندي صغير، إذا كان كبير عندكم يطلع ينا الورق. هذه تغليفها سهل وايد، كل ما شوفوا ما شاء الله، كل ما بليت الورق بالماي يصير معاكم الشغل أحلى. شوفوا شلون مكرملة، شوفوا وش حالاتها، ما شاء الله تبارك الرحمن. تينن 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 تينن. شوفوا شلون مستوية. الحين راح أشيل كل هذا الورق عنها.
أقلبها كذي معاكم عشان تاخذ من الوجه الثاني، تاخذ شوية من السكر اللي حطيناه مع بعض. تبون تحمرونها أكثر بالشواية هم تقدرون. شوفوا شحالتها شلون طالعة مستوية على الآخر، ذايبة ذوب، تينن. السكر يعطيها كرملة حلوة، بالذات السكر البني. تفتح شحالتها. الحين راح أشيلها ونفتحها مع بعض. قلتها لكم هني على الطاولة علشان نشتغل أكثر وعلى راحتنا. أوكي، راح نفتحها مع بعض ونشوف شلون مستوية معنا. شوفوا الجمال، شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن شلون مستوية معنا. طعمها ينن، لأن أنا جربتها قبل. روعة. شوفوا ما شاء الله زبدة، شوفوا تينن. خل أذوق شوية، حارة طبعا وايد. تينن. جربوها، ولا تنسوني باللايك والاشتراك والكومنت. علينا وعليكم بألف عافية.